اليوم راح نشوف السيرفرات تاع الجزائر تاع Discord bien sûr، المقودين شوية هكذا. صبرت شو وش كاين كاع، انا جيت لهاد ال site كتبت سيرفرات جزائرية.com كذا، خرج لي هاد ال site. صبرت شو راني فاتح liste لهنا، هاي نشوفو هذا بان تاع الميم زعما انيمي انجو. ما نحبش انمي بصح روح برك، روح روح. صبرت شو هكذا easy peasy، دخلنا تشو دينا ال Discord continue لك. هاي نشوفو الفضائح، هاوليك join. اوه مليح عندكم نت، انا ما نسحقش قواعد راه داير join تاع ثاني زين ديك اللي تبدا تتعمر ليس واش دوك بيسه يطحرق. يا خلاص فهمنا فهمنا. يا Storm قاع، oh my God، wow جميل جدا رائع Storm. هذا join family light، انا راح family باليش. oh Algerian realm، دايرين هدا تاع رمضان. هذا الفيديو اللي مصور فيه في رمضان يعني ما على بالو شحال نطلع بالك نهار العيد ولا شغل غدوة بالنسبة لي. oh future angel روح بدا بك انا اليوم. هاي تشوفوا les rooms اللي كاينين هكذا. الحلقة راهي فارغة عندكم نتوما، لازم vérifier واقع. Don't forget to check rules and avoid ban. على بال على بال هذا ما كان. هيا ما كاين والو عليك. صبرت شو ندخل عندك ش room هكذا، عندهم ش rooms. وش الفايدة مالا لهنا؟ ايه في 322 برك راه شغل فارغ. اروح تشو leave la poubelle هكذا. اصبر شو هذا serveur يبانك شغل فيها حالة وخلطة. admin دخلني اروح تشو general chat. اروح تشو قلت انايا انسان يحب البهنان راس حلو. رمضان كريم. مش كاين مش كاين زعما فيه animation وما باش كيفه. الرملي كيف ليك لهنا زائد 99. اروح تشوف English mode ما نقدرش ندخل. شنو هاد الفضائح يا هاي. تشوف نشوف ال live تاع هذا. نسيت نقول لكم هذا الفيديو برعاية اتصالات الجزائر اللي ما على بالوش. تحية الجزائر. شكون داير ال live هذا؟ كرام صعب اش كيفه. اروح تشوف ال browser. معليش انا معليش شوف نعطيك ثلاث معادلات، ثلاث معادلات. اعطيني كيفاه الوقت او يفوت، كيفاه الايام والشهور راهم يتوالوا. دوك نزيدك كيفاه راهو، كيفاه الخريف والربيع والشتاء الفصول الاربعة راهم يدوروا. هيا قنع حلي المعادلات هادو. القوانين هادو يتامن بهم ما كان والو. هادي حلي المعادلات هي كيف هادي. علاه كيف شنو هاد الخرطة شو صالح في هاد البلاد؟ انا حتى تسمى والو يسح. What the fuck؟ يا ميساكي واش قلتي؟ الكرة مدورة. طفلة ماشي يا طفلة يا جماعة قبل الهرب عندكم جزء. لا الأرض بيضاوية ما كروية ما كاين حوايج دايرهم ربي العقل. نسيت تهضر مع طفلة بصح ما تعرفش واش تهضر. شوف هذا. السلام عليكم. شو صار لهنا؟ اللي بليفت شو la poubelle زيد serveur الإمارة لايت family خرطة تاع الجزائر هذا. oh my God welcome invite. يا شحال نكره سيرفرات اللي يمشي بال système تاع ال invite يا خو. يكتب لك invited by ما على باليش كيفاه، وعندهم système هكذا تاع شحال من واحد دخل منا وكذا invite. تراك راهم يصرفوا دراهم ما على بالكم. هذا بدراهم باش يمشي سيتها parce que invite tracker هذا تخلص فيها تصرف فيها. معليش اصبر شوف كاين. او كان rooms هاي شلون نجسو على هاد الجماعة. عليك على ديزاستر صاحبتك بصح التصوير يماك تشبه لباباك مروان. مروان سميتو مروان. OK zéro réaction هكا صح، ما فهمت يعني. يا jamais انا شفت واحد ما يضحكش نقول لي ما تشبه لبابا. معليش do you like او يلعب Valorant هذا 3 سوايع مليح، نستعرف بك عنده حياة هذا فاهم. اياه كيفاش داروا هذا التقسيم هذا؟ اروح شوف انت نسحقك نتايا هكذا فاهم كيف. هذه تشبه فاهم كيف. ما تشوفوش ويندوز تاع العربية تبهديلة. المهم FaZe racist OK صح شابة هذه تاع التقسيمة، أول مرة نشوفها ما نكذبش عليكم. بدات تسدن البلاد زعما. هاي شوفوا الرمز هكذا، أروح شوف نقولهم يماك تشبه البابا. اصبر connecté هكذا. تعرف ديك l'application تاع الفوتو دي ما ندير دير اللي تبقى اصبر نقصو ال volume. شو غير سيلفي تخليه وترجع لما دير لك توك تشوفو يماك تشبه البابا. تردك والله ما فهمت شيء. تردك دوك تشوفو تفهمو. وات توسوسلو على بالك انا نهرب انا. معليش اصبرت شو نخرج من هذا ال serveur leave. OK يعني نشوفو هذا ال serveur هذا واش فيه. ليك معمرين ب les rooms واحد ما راح فيها. صبرت شو OK كنلقى واحد برك هكذا نهضر معاه والو جفاف عاطفي شغل. Anyway خلينا نشوفو هذا اركيديا. OK let's see chilling. هيا نشوفو chilling تاعهم هذاك فاهم English man. صبرت شو ن mute قبل ما ندخل. هاي تشوف بسم الله هكذا ويلعب Algerian chill role play. الشعب قاعد يلعب GTA باش كيفاه F5 ولا شنو. Join server join Discord كيفاه ايه Discord تاعهم هذا. ايه مليحة هكذا صح تخدم serveur تحط join Discord و توليك شغل دير promotion لل Discord تاعك، ما يعني واحد ما حيدخل باش على جالك انت فاهم كيفاه. هذا واش كاين في هذا ال serveur؟ كاين مشكل في connexion ولا ما ادريش كيفاه. Anyway طول عندي مدة ما شافوش. هاي شنو نقولها انا؟ راك فاهم كيف؟ اش المهم ليك هكايا ومن بعد شويه راني نعاود نولي. ايا تهلا في روحك. عرفتهم هي صحيح ايوا صح. انا خايف شي واحد نقول لي ما تشبه لبابا قلت تكون يماه ولا باباه متوفي، يعني اللي ساعد. It is what it is. على كل ندخل ال serveur لازم يطاقيوك هكذاك شغل زيادة فاهم كيفاه. ليك هذا السيرفرات تحسهم شغل هذوك المدونات تاع بكري تاع العرب هذاك يكتب لك حكمة هكذا. ممكن بوسة أنا بسبوسة ولا حاجة هكذا ولا كيفاه كانوا يكتبوا بكري. الغاني سبورتشو مساء العنبر ممكن النمبر. Anyway ال serveur هذاك شو واحد لهنا والو. ايه صح نقدر نشوف دايما ننسى بلي نقدر نشوف من برا بلي شغل يضوي هكذا. Smile server وش كاين؟ Serveur الابتسامة. صبرت شو او داير قرآن زعما يا خاي شو ندخلو. نميوتين. ما شاء الله ما شاء الله. هي القرآن. Anyway هذا هو الفيديو تاع اليوم داير كيل بيبي و see you in بيبي.